وادعي الكعبة يا زينب واستعدي للرحيل واستعدي للمصايب، هالسفر دربه طويل. يقوم يا بنت الزكية مالي بمكة مبيت، خلنا نطلع بالضعينة منطرد منها صفيت، قبل ما ينسفك دمي وتنهتك حرمة البيت. قومي يا زينب نسافر، هذا من أمر الجليل. قومي نطلع يا الخليصة واستعدي للبلاء، وكان عن حجي تنشدي اتحملي يا مدللة. حجي الأكبر يا زينب يستوي في كربلاء، حجي الأكبر يا زينب يستوي في كربلاء، واسعى ما بين الضحايا من فطر من الدلل، باكر تشوفين حجي شلون ما بين الشباب. لو وقع الأكبر يا زينب وانذبح فوق التراب، وجاسم العريس دمه صار يا زينب خضاب، وهرولة فوق الشريعة لمن يطيح الكفيل. باكر العباس يا اختي ينذبح فوق النهار، وانا كيف احتار بعده وينكسر من الظهار. ولو وقع كبش الكتيبة بيكم يحوط الخطار، والدعاء للحج الأكبر للحرم بسمع عوي، وأم عبد الله يا زينب ينقطع نحر بسهام، عينك الله على المصيبة من أرض يم الحرام. تلبية وضجة وهلاهيل ترتفع وسط الخيام، والرباب من المصيبة تندب بدمع يسيل، والمصيبة العظمى يا اختي يوم عاشور الظهر، سهم المثلث يا زينب من خرز ظهري يمر، وانصرع فوق الشريعة وتالي بتشوف الشمر. يقطع وداجي بسيفه وعالرمح راسي يشيل، وعن خيام يا اختي يا زينب من يهجمون العدا، لمي اطفالي وحريمي حجكم الاكبر بدا. ولا تجيني للشريعة ولا ترفعين الندى، جسمي مقطع يا زينب روح
روح يا اختي للعلي، ومن يجيك الليل يا اختي تقصدين المصرعي، بتبجي يم جسمي سويعه وللشريعه تطلعي، بين ابو فاضل وبني تحلى اشواط السعي، تصبحي للحزن كعبة وتصبري صبر الجميل، ومن يصير الصبح يا اختي تطلعي فوق الهزل، تشفتش مقيد يا زينب بالسلاسل والحبل، وتالي بالديوان قوة تدخلين على نذل، فرجة يا زينب تصيري، هذا كان المستحيل، أنا مناد وحسينا وإماماً.